في صباح مشرق في قلب الغابة الكبيرة، كانت الحيوانات تستيقظ على صوت العصافير والزقزقة الجميلة. كان هناك صديق صغير اسمه فوفو، وهو اسفنجة حمراء مليئة بالحيوية والبهجة. لم يكن فوفو مثل باقي الحيوانات، لكنه كان يحب الغابة وأصدقائه كثيرا. كان فوفو يحب كثيرا اللعب مع الفيل الكبير الطيب فلافيلو. كان فلافيلو فيلا لطيفا وهادئا، يحب مساعدة الجميع بصوته الرخيم وابتسامته الودية. في ذلك اليوم قرر فوفو وفلافيلو القيام بجولة بين الأشجار لزيارة باقي أصدقائهم. قابل فوفو وفلافيلو أولا العصفور الأزرق توتو، الذي كان يغني أجمل الألحان على غصن شجرة عالية. رحب توتو بهما ودعاهما للاستماع إلى أغنيته الجديدة التي علمها إياه جده. جلس فلافيلو وفوفو تحت الشجرة وأنصتا إلى الأغنية الرقيقة وشعرا بسعادة شديدة. بعد قليل نزلت السلحفاة الحكيمة سوسو من بين الأعشاب وسألت: هل تساعداني في حمل بعض الفاكهة إلى بيتي؟ ابتسم فوفو وقال: بكل سرور يا سوسو. رفع فلافيلو ببربعته الوردية بعض ثمار المانجو والموز، بينما حمل فوفو في يديه الصغيرة بعض التوت اللذيذ. وأثناء السير بدأ الجميع يضحكون بعدما روى فوفو قصة طريفة عن ضياعه بين الزهور في الربيع الماضي. شعر الجميع بالطمأنينة والمرح بفضل دفء الصداقة بينهم. وعندما انتهوا من مساعدة سوسو، اكتشفوا أن الوقت قد حان للراحة. أخذ فلافيلو نفسا عميقا وقال: الصداقة هي أجمل هدية في الغابة. وافق الجميع وأحطوا فوفو وفلافيلو بالأحضان. كان يا ما كان في غابة خضراء مليئة بالأشجار العالية والزهور المتفتحة، كانت تعيش إسفنجة صغيرة اسمها فوفو. كانت فوفو حمراء اللون، لطيفة وحنونة، وكان الجميع يحب اللعب معها لأنها كانت مختلفة وتملأ المكان ضحكا وفرحا. في يوم مشمس جميل، قررت فوفو الخروج فيونسة بجانب البحيرة التي تتوسط الغابة. هناك التقت بصديقها الفيل الكبير فلافيلو. كان فلافيلو ضخم الجثة لكنه طيب القلب جدا، ودائما ما يساعد كل من حوله. عندما رأها لوح لها بأذنه الكبيرة وقال: مرحبا يا فوفو، هل ترغبين في اللعب معي؟ قبلت فوفو الدعوة بسعادة، لكنه كان هناك صديق ثالث يراقب من بعيد، إنها السلحفاة الحكيمة سلحوفة. كانت سلحوفة بطيئة لكنها ذكية كثيرا، ودائما ما يكون عندها قصص وحكايات لطيفة تحكيها في المساء. اقترحت فوفو أن يلعبوا لعبة جديدة وسط الماء، فهم جميعا يحبون الألعاب المائية خاصة في الأيام الدافئة. قالت بحماس: ماذا لو سبحت أنا مع فلافيلو وتعلميننا يا سلحوفة لعبة جديدة؟ ابتسمت سلحوفة وأخرجت من محارتها الصغيرة كرة مبهجة ملونة وقالت: هذه الكرة ستطفو فوق الماء، وكل واحد منا يحاول أن يدفعها بأنفه نحو الطرف الآخر من البحيرة. من يصل بالكرة إلى الطرف أولا يفوز. بدأت المغامرة وضحكاتهم ملأت الغابة. فوفو كانت تقفز بخفة وتدفع الكرة فوق الماء، أما فلافيلو فقد استخدم خرطومه الطويل يدفع الكرة بلطف، أما سلحوفة فكانت تتحرك ببطء ولكن بكل تركيز وابتسامة تعلو وجهها. في النهاية لم يربح أحد لأنهم وصلوا سويا إلى نهاية البحيرة. عندها ضحكوا وقالوا: يا لها من لعبة جميلة، الأهم أننا لعبنا معا واستمتعنا بكل لحظة. عادت الشمس تختبئ خلف الأشجار، وقبل أن يفترقوا التفتت فوفو إلى أصدقائها وقالت: أنا سعيدة لأن لدي أصدقاء يحبونني كما أنا. لا يهم من الأكبر أو الأسرع أو الأكثر لونا، المهم قلوبنا الطيبة وتعاوننا. هز سلحوفة رأسها موافقة وقالت: الصداقة هي أجمل كنز في الغابة. مهما كنا مختلفين نستطيع أن نجعل يومنا أجمل إن ضحكنا معا وتعاوننا. افترق الأصدقاء كل إلى بيته، يتمنون بعضهم لبعض ليلة هانئة،
وكل واحد منهم يحمل في قلبه دفء المحبة وقوة الصداقة. وعندما سكتت أصوات الغابة ونام الجميع، ظل صوت ضحكاتهم يدور بين الأشجار، ينشر السعادة لكل من يحلم. وبهذا يا صديقي، نامت الغابة بسلام. تصبحون على ألف خير. في قلب الغابة الخضراء الهادئة، كانت الحيوانات تعيش حياة مليئة بالسلام والمرح. كانت الشمس ترسل أشعتها الذهبية بين الأشجار، وتغني الطيور الحانا ناعمة تجعل الجميع يشعرون بالسعادة. في أحد الأيام، التقت الإسفنجة الحمراء فوفو بالفيل فلافيل والسلحفاة سلحوفة عند النهر الصافي. كانت فوفو الإسفنجة اللطيفة صغيرة الحجم، ولكنها حملت قلبا كبيرا مليئا بالحب والمغامرات. أما فلافيل الفيل فكان يحب اللعب بالماء، ويمتلك خرطوما طويلا يستخدمه لرش الماء على أصدقائه بلطافة. أما سلحوفة السلحفاة فكانت حكيمة وبطيئة الحركة، تراقب الأصدقاء وتبتسم لهم دائما. كانت تعرف قصصا كثيرة عن الغابة وتحب سردها في أوقات المساء. اقترح فلافيل أن يلعبوا معا بالألعاب المائية، فقال: لنصنع جوا من المرح حول النهر. ضحكت فوفو وقالت: أنا أحب الماء، سأحمل قطرات وأصنع دوائر صغيرة في الهواء. استمتعت سلحوفة بالفكرة وقالت: سأنظم مسابقة سباحة بينكم، والفائز سيحصل على تاج من الزهور. بدأت الألعاب المائية بهدوء، حيث كان كل واحد منهم يظهر مهاراته الخاصة. فوفو كانت تقفز برشاقة وتخلق فقاعات ولمعات جميلة في الماء. فلافيل كان يرش الماء ويضحك عندما يصنع قوس قزح في ضوء الشمس. أما سلحوفة فكانت تسبح ببطء، لكنها لم تستسلم، واستمرت حتى وصلت النهاية. صفق الجميع لبعضهم، وشعروا بسعادة كبيرة لأن كل واحد منهم أظهر ما يستطيع فعله دون منافسة حادة أو ضيق. عندما انتهت المسابقة، صنعوا تاجا من زهور الغابة وساعدوا سلحوفة في وضعه على رأسها لأنها كانت الأكثر صبرا وثبات.